وإذا طلبت الجبهة الشعبية لتحرير الساقية الحمراء وادي الذهب من طرف مجلس الأمن، إذا طلبت بوقف إطلاق النار مقابل العودة إلى طاولة المفاوضات، كيف سيكون رد الجبهة؟ نتفاوض، مرحبا وسهلا، نتفاوض، لكن بمواصلة كفاحنا المسلح حتى يتحقق الهدف. يعني الكفاح المسلح لن يتوقف إلا إذا حققنا اتفاقيات وضمانات دولية تمكن شعبنا من ممارسة حقه في تقرير مصيره واستقلاله. سيد رئيس، يستغرب بعض المهتمون بالملف الصحراوي عن اكتفاء الجبهة ببلاغات يومية تترجم يعني الوضع في الميدان. هل يدخل هذا دون إرفاقها بمقاطع مصورة عن الواقع حقيقة؟ هل يدخل هذا ضمن استراتيجية محددة مسبقا من طرف الجبهة، أم أن ربما لم تولوا أهمية للإعلام الحربي، علما أن اليوم يعني الإعلام الحربي له أهمية كبيرة في الميدان؟ نحن فضلنا هذا الأسلوب، فضلنا هذه الطريقة إلى حين. يعني يدخل ضمن استراتيجية محددة؟ طبعا إلى حين. تقرير الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريش مؤخرا بداية شهر أكتوبر الماضي حول الصحراء الغربية المقدم إلى مجلس الأمن يتحدث في فقرته 37 عن أزيد من 1000 حادثة إطلاق النار على الجدار العازل، يتحدث عن 83% من هذه العمليات بأنها أجريت بالمحبس، يتحدث عن 22 محاولة تسلل إلى الجدار من طرف جبهة بوليساريو، ويتحدث أيضا عن حوالي 724 رحلة استطلاعية بواسطة طائرات بدون طيار تديرها جبهة البوليساريو خاصة بمنطقة المحبس وأوسرد. نتوقف هنا سيد الرئيس في هذه النقطة ما دام أنها لم تعد يعني ربما معلومة سرية بما أنها وردت في هذا التقرير، فسؤالي: هل بحوزة الجيش الصحراوي هذا النوع من السلاح المتطور؟ منذ 17 نوفمبر 2020 والقيادة العسكرية للمحتل تبعث بمعلومات ورسائل إلى وحداتها أن تسقط أي هدف جوي مر من فوق هذه الوحدات. عندها استنتاجنا أن المحتل سيستعمل هذه الوسائل ضدنا، والاستباق لتبرير استعمالها باتهامنا أننا استعملنا أو سنستعمل هذه الوسائط. الجيش الصحراوي لا يمتلك طائرات مسيرة. هذه مدة حوالي شهرين استعمال مكثف للدرونات للطائرات المسيرة، و99% من أهدافها مدنية. كانت أول عملية أعتقد استهدفت الركن الداه البشيري قائد سلاح الدرك الصحراوي. نعم. ثم مدنيين بعد ذلك مدنيين، والمرحلة الثانية الجزائريين، التجار الجزائريين 3. نعم. كيف ستتعاملون سيد الرئيس مع هذا النوع؟ وبعد ذلك الأمس حوالي 10 مدنيين في طريقهم من أو إلى موريتانيا في الأراضي الصحراوية المحررة. نعم. 5 توفوا و5 جرحى. اليوم قبل ذلك منطقة ميجيك المنقبون عن الذهب قتلى وجرحى. إذن الاستعمال المكثف لإرهاب الدولة ضد المواطنين المدنيين العزل. أقول إرهاب الدولة. النظام الملكي المغربي نظام إرهابي توسعي عدواني، هذه طبيعته، لكن هذا لن يؤثر في إرادة المقاتل الصحراوي واستعداده للشهادة واستعداده للتضحية، ولن يؤثر في إرادة الصحراويين بصفة شاملة في مواصلة الكفاح. وهل درس الجيش الصحراوي قبل اندلاع هذه الحرب، هل درس يعني احتمال استعمال المغرب لهذا النوع من الأسلحة، وكيف ستواجهونه في المستقبل؟ الاحتمال كان واردا، لكن ليس ضد المدنيين. جيش التحرير الشعبي الصحراوي خاض حرب نظيفة 16 سنة الأولى ضد الاحتلال المغربي، حرب نظيفة. لم نهاجم المدنيين، لم نستعمل وسائط الإرهاب كما يستعملها النظام الملكي المغربي اليوم. وهذه سنة كاملة. كما أنه استعمل سلاح محرم دوليا، النابالم والفوسفور محرم.